كنت جرات عليا ماما من الدار لحقاش كنت مشيت شربت، كنت شربت الشراب، وكان ديك الساعات ستوريات ديال الواتساب عاد داروا جداد، وانا نطلع الشراب، طلعت كنشرب واحد الكوبا كنشربها، طلعتها في story ديال الواتساب. ما سحابليش ماما غتشوفها. ماما دخلت شافت لي هذاك story، جرات عليا من الدار، قالت لي انا ما عنديش السكيريات يسكنوا عندي، واختك باقا صغيرة غادي تخرجيها للطريق. قلت لها انا ما كنفسدش، انا بغيت ندوق الشراب، بغيت ندوق، انا ما باغاش نتبلا. قالت لي خرجي عليا. المهم لحت لي حوايجي في الزنقه، مشيت كريت بيت مع الجيران. ملي كنت بيت مع الجيران مشيت كنخدم، خدمت الخدمة الاولى خدمتها في la cuisine، جراو عليا من la cuisine. كنت كنضارب مع دوك المسمومات الصبنيوليات العقرابات، معاهم فيهم التعقريب. جراو عليا، ايوا جراو عليا. اختي كنت كنخلص 250 ديال البيت، 250 في الشهر خصني نحطها، وديك 250 كانت كتجيني صعيبة باش نجيبها. ايوا لا مشيت خدمت في الطوموبيلات، مشيت خدمت عند واحد الرومانو. الرومانو عنده كراج ديال الطوموبيلات واصلاحات الطوموبيلات، وعنده الجهة الاخرى فين كيتغسلوا، كيجيبوا الفرغونيطات وداكشي. انت خصك تغسلي داكشي، خصك من الداخل نبقى نمسح. كنت كنخدم من 6 الصباح حتى 6 العشيه، كان كيعطيني 50 اورو. ايوا المهم مشيت كنغسل في الطوموبيلات، كنغسل في الطوموبيلات وكنتخلص، كنغسل في الطوموبيلات، كنغسل في الطوموبيلات، وكنت فقيرة.